نقطة مهمة جدا ورسالة لعيبة الزمالك، يا رجالة المباراة انسوا بسيروا وانسوا أي حاجة. إدارة الزمالك عملت حاجات مهمة جدا في دخولكم للمباراة دي وانتوا رايحين المعسكر. رقم واحد، قبل فكرة اللي اتكلمنا فيها في نقط إيجابية، فكرة توفير الفلوس وهنتكلم فيها. رقم واحد، فكرة إنه نوفر باصات، ده قرار لسه طالع، ان الاداره وفرت باصات للجمهور، هيعملوا ترحالات للجمهور، يعني هيبقى وراكم جمهور غالبا بعدد كبير ان شاء الله. والمباراه يوم خميس ويوم اجازه، فان شاء الله المباراه يكون فيها جمهور بشكل كبير. وانا ما عنديش اي شك في جمهور الزمالك انه مش هيدعمكم في الست ماتشات. فانتوا معاكم جمهور في ظهركم هيشجع 90 دقيقه وما فيش كلام على جمهور الزمالك في تشجيعه. دي اول نقطه ايجابيه، فاتمنى ان انتوا تستغلوها. رقم اتنين، انسوا بيسيروا خالص يا جماعه، حتى لو افكاره وطريقته مش كويسه، احنا عايزين رجاله تلعب بقلب حرب وعلى كل 3 نقط في الست ماتشات الجايين. بدايه من المصري، اول واهم مباراه هي ضربه البدايه بالنسبه لك. الاداره وفرت موضوع قالت للعيبه في مكافآت استثنائيه للست مباريات وبلغتكم بيها خلاص بشكل رسمي. يبقى لازم تستغلوا الموضوع ده بالحافز ده والدفع ده وتلعبوا بقلب جامد عشان تقدروا يا اخي انت وهو تاخدوا المكافآت دي. اعتبرها لنفسك انت، بلاش يا اخي ان انت عايز تخدم النادي وتخدم نفسك تلعب السنه الجايه دوري الابطال. خدها جانب مادي بيزنس. الاداره بلغتكم بحاجه ثالثه وهي توفير 12.5% من عقودكم، وهيتفضل الجزء الاخير تقريبا اللي هو خاص بنسب المشاركه والمكافآت والحوافز وحاجات كده. فاذا الاداره وعدتكم خلال ايام بسيطه ان انتوا تقريبا هتاخدوا الفلوس. فالموضوع كده يا لعيبه الزمالك لازم تبقوا عارفين ان ما عندكمش اي مبرر ولا حجه للتقصير جوه الملعب.